تحمل للدنيا هدي الإسلام، وحي ونبي وكتاب وجهاد سلام، وقلوب تحمل للدنيا هدي الإسلام. قد كنا البشر المنتظر والنور الهادي والبشرى، وزمان العزة عنوان لجيوش تحترق النصر. قد كنا البشر المنتظر والنور الهادي والبشرى، وزمان العزة عنوان لجيوش تحترق النصر. وحي ونبي وكتاب وجهاد سلام، وقلوب تحمل للدنيا هدي الإسلام، وحي ونبي وكتاب وجهاد، وقلوب تحمل للدنيا هدي الإسلام. كتب التاريخ حكايتنا وحكى فخرا عن أمتنا، وزمان العزة في ثقة أهدى للكون سالمنا. كتب التاريخ حكايتنا وحكى فخرا عن أمتنا، وزمان العزة في ثقة أهدى للكون سالمنا. أهدى للكون سالتنا، أهدى للكون سالتنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله النبي الأمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. أهلا ومرحبا بكم أيها الأحباب، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا. في زمان من أزمنة عزة الإسلام نعيش ونحيا. نعيش في هذا الزمان الممتد من زمان النبي صلى الله عليه وسلم إلى زماننا هذا. لم يمت أو لم تمت عزتنا بموت نبينا صلى الله عليه وسلم، بل كما رأينا بالأمس كان موت النبي صلى الله عليه وسلم مظهرا من مظاهر العزة، مظهر من مظاهر عزة هذا الدين، مظهر من مظاهر عزة أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وتمتد العزة ومظاهرها. وجاءني على الSMS سؤال: متى نعيش زمان هذه العزة؟ نعيشه أيها الأحباب إذا أصبحنا كهؤلاء الرجال، إذا أصبحنا كهذه الأحداث التي نعيش فيها، إذا أصبح بيننا سلم بن الأكوع كما رأينا في الحلقات الماضية من العام الماضي، إذا كان بيننا كعبد الله بن أنيس، إذا كان بيننا كسعد بن معاذ وسعد بن عبادة، إذا كان بيننا من يطيعون رسول الله صلى الله عليه وسلم كعلي في غزوة خيبر، إذا كان بيننا نساء كأم عمارة نسيبة بنت كعب، إذا كان بيننا نساء كأمنا خديجة، كأمنا عائشة، كأمنا حفصة، كأمنا أم سلمة، إذا كان بيننا هؤلاء الرجال عشنا هذا الزمان. إذا كان لنا أمير، إذا كان لنا قائد، إذا كان لنا حاكم كعمر بن الخطاب، كأبي بكر، كعثمان، كعلي، إذا كان لنا قادة كجعفر بن أبي طالب، كعبد الله بن رواحة، كزيد بن ثابت، إذا كان عندنا سيفا من سيوف الله كخالد بن الوليد، سيعود هذا الزمان ونعيش هذا الزمان وهو عائد يقينا. أقسم بالله العظيم، أقسم بالله العظيم، أقسم بالله العظيم، لا تنقضي هذه الدنيا
حتى يعود زمان الإسلام زمان عزة ومجد للمسلمين. لن تنقضي هذه الدنيا حتى يكون لنا وحتى يكون للمسلمين إماما كهارون الرشيد، ينظر إلى السحابة يخاطبها: شرقي أو غربي، أينما أمطرت سيأتيني خراجك، والله ثم والله ثم والله ليعودن هذا الزمان بأيدينا أو بأيدي غيرنا، في زماننا أو في زمان غيرنا، قد يكون على يد أبنائنا أو على يد أحفادنا أو على يد أحفاد أحفادنا. لا يهمنا متى وكيف وأين يتنزل النصر ويأتي زمان العزة، ولكن الذي يهمنا نحن ماذا قدمنا حتى يأتي هذا الزمان. لابد أن يقدم كل واحد منا أفعالا تأتي بهذا الزمان. النبي صلى الله عليه وسلم لم يشهد الإسلام يدخل مصر، النبي صلى الله عليه وسلم لم يشهد الإسلام يدخل إلى الشام، النبي صلى الله عليه وسلم لم يشهد مسلمين في إسبانيا أو في المغرب أو في جنوب أفريقيا، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم وضع لبنات لهذا الزمان الذي يعز به الإسلام في أوروبا، في أقصى المشرق، في أقصى المغرب، وكان على يقين أن هذا الزمان آت وأن هذه العزة آتية، ولم يراها ولم يرى هذا النصر وهذا الانتشار. نحن أيضا لا يهمنا متى يأتي، ولكن يهمنا هل وضعنا هذه اللبنة أم لا. نعيش لحظات بعد موت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولحظات أريد يعني بها أن أصحح مفهوم في غاية الأهمية. كتير مننا وكتير من الناس بيضيع منهم هذا المفهوم، وبيبدأ شك يتسرب إليهم، وإن كان هو مظهر من مظاهر عزة هذا الدين وعزة هذا الجيل الذي رباه محمد صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم مات وفي فراشه ولم يدفن بعد، وإذا بالأنصار يجتمعوا في سقيفة بني ساعدة وبيتخانقوا مع بعض على مين هيبقى خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. هل ده مظهر من مظاهر العزة؟ وتأتي الأخبار لأبو بكر وعمر وهم في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، أبو بكر وعمر والمهاجرين منهمكين في مشكلة وفي أعظم حدث في موت النبي صلى الله عليه وسلم، وجماعة من الأنصار تركوا كل هذه الأمور ويعني تركوا موت النبي. هل قلوبهم لم تحزن لموت رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ كيف يتركون رسول الله صلى الله عليه وسلم مسجى في فراشه ينتظرون أن يدفن وهم بيتخانقوا على مين يخلف رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ وجيش أسامة، فين جيش أسامة؟ جيش أسامة اللي كان معسكر في الجرف وكان تعداده 3000 مقاتل. لما علموا بموت النبي صلى الله عليه وسلم نزل أسامة بن زيد ونزل الجيش، وصرح أسامة الجيش النبي صلى الله عليه وسلم إلا وانفضوا وجاءوا إلى المدينة، وكان فيهم من المهاجرين وفيهم من الأنصار. تأتي الأخبار إلى عمر وإلى المهاجرين في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم: أدركوا الأنصار في سقيفة بني ساعدة، بيتشاوروا بيقرروا مصير الدولة ومصير الأمة. هل الأنصار كانوا وحشين لهذه الدرجة؟ هل الأنصار كانوا ما يهمهمش موت النبي صلى الله عليه وسلم؟ هل الصحابة، هل أبو بكر وعمر وعثمان وهل أبو عبيدة وعبد الرحمن بن عوف وكل الصحابة الحزن بسرعة